بالنسبة للوصفة ديال اليوم هي وصفة للسعال. اليوم جبت لكم واحد الدواء اللي طبيعي غنحتاجو فيه فقط زيت الزيتون، وغنحتاجو الماء والعسل وعصير الحامض. بالنسبة هاد المكونات يعني غادي نديرو مقدار واحد، سواء نصف كأس أو كأس، على حسب شنو نتوما عندكم. غندمجو هاد المكونات كلها، وبالنسبة لهاد الوصفة هي صالحة للصغار والكبار، وهو سيرو طبيعي، وغادي نبداو نشربو كل في وقت ملعقة. كنتمنى الوصفة تكون نالت الإعجاب ديالكم، وشكرا على المتابعة.